كيف الزروديه كما شفتوا هكا لازم تكون. غادي نقلو البصل قبل مع شوية مغرفه دهان وشوية زيت، ومن بعد كينا نديرو الزرد والبطاطا راهي تغلى، البطاطا راهي تغلى كيما تشوفوا. انا شعلنا الغاز باه نقلو، درت هنايا مغرف زيت وشوية دهان كما كنتو تشوفوا باه نقلي البصل. انا درنا البصل خليته ينقلى، خليه ينقلى، من بعد كي ينقلى يدبل، تشوفوه يدبل هكا زيدوا عليه الزروديه. بالنسبة للزروديه درنا لها شوية ملح، شوية فلفل وشوية فلفل احمر لا تطلق البنه. الزروديه تطلق منها واحد الخلاص، هذا اللي ما عندوش لا البالي فيها لا خلاص ساهل ماهل، الاشياء كلها تبدا كل يوم. كما كنتم تشوفوا بدا يدبل شوية، دوك نضيفو عليه الزروديه. ضفنا الزروديه للبصل ونقلب حتى تشوفيها دبالت، زيدي عليها البطاطا. البطاطا هذه راهي قلناها كي تبدا الزروديه نزيدو عليها البطاطا. درنا البلا شوية.